تصريح خطير من رئيس الكاف يعلن عن عقوبات بالجملة ضد المنتخب السنغالي ومدربه وينتصر للمغرب، ويعلن عن عقوبة قاسية ضد الاتحاد السنغالي وصدمة وصراخ ساديو ماني والمدرب السنغالي من القرار. انظر ماذا قالوا. ولكن قبل أن نبدأ، إذا كنت ترى أن المغرب ظلم في هذه البطولة وأن الكأس كان من حقه، فاعمل إعجاب للفيديو، ولا تنسى أن تعطر فمك بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، واكتب في التعليقات: العدالة للمغرب. الظلم لا يدوم والتاريخ لا يرحم، وما حدث في نهائي كأس إفريقيا لم يكن مجرد مباراة كرة قدم انتهت بصافرة، بل كان جرحاً مفتوحاً في ضمير الكرة الإفريقية. المنتخب المغربي الذي قدم بطولة استثنائية تنظيماً وأداءً وجد نفسه في ليلة تاريخية تسلب منه فرحته بفعل فاعل وسط فوضى وضغوط وسلوكيات غير رياضية هزت صورة البطولة. وبعد صمت ثقيل وترقب قاري، دخل رئيس الاتحاد الإفريقي لكرة القدم على الخط وأدلى بتصريح وصف بالخطير لقناة أفريكا سبورت، كشف فيه ما جرى خلف الكواليس وأعلن قرارات وعقوبات غير مسبوقة، مؤكداً أن المغرب تعرض لظلم واضح، وأن الكاف لن يسمح بتكرار ما حدث مهما كانت الأسماء. بعد نهائي كأس إفريقيا لم تكن الصافرة هي النهاية، بل كانت البداية. ما جرى في الدقائق الأخيرة داخل الملعب وما تلاءى من فوضى خارجه فتح واحداً من أخطر ملفات الاتحاد الإفريقي في السنوات الأخيرة. تلقينا تحركات رسمية من الجامعة الملكية المغربية مستندة إلى مواد واضحة في لوائح البطولة، خاصة ما يتعلق بالتوقف غير المبرر عن اللعب والسلوك غير الرياضي الجسيم. الملف لم يكن بسيطاً ولم يكن سياسياً كما حاول البعض تصويره، بل كان قانونياً بحتاً. لجنة الانضباط اجتمعت تحت ضغط غير مسبوق، والقارة كلها كانت تراقب: هل يملك الكاف الشجاعة ليواجه نفسه؟ هل يمكن لاتحاد قاري أن يعترف بوجود خلل دون أن يهز صورة بطولته؟ داخل أروقة الكاف كان هناك انقسام حاد بين من أراد إغلاق الملف سريعاً ومن رأى أن ما حدث لا يمكن اعتباره تفصيلاً عابراً. أقولها بوضوح: ما حدث في النهائي تجاوز الخطوط الحمراء، لم يكن اعتراضاً عادياً ولم يكن توتراً لحظياً، بل سلوكاً جماعياً غير مقبول شمل لاعبين، جهازاً فنياً وجماهير، وكان لابد من قرار حتى لو لم يرضي الجميع. رئيس الكاف يواصل: العقوبات التي أعلنت ضد المنتخب السنغالي لم تكن انتقاماً، بل رسالة. غرامة مالية للاتحاد السنغالي تجاوزت 600 ألف دولار بسبب سلوك اللاعبين والجهاز الفني والجماهير، وإيقاف المدرب بابي تياو 5 مباريات كاملة مع غرامة ثقيلة، إضافة إلى إيقاف لاعبين بسبب السلوك غير الرياضي. هذه العقوبات لم تأتي من فراغ، بل بعد مراجعة تقارير الحكام، المراقبين والأجهزة الأمنية. سمعنا من يقول إن العقوبات غير كافية، وسمعنا من اعتبرها قاسية. الحقيقة أنها جاءت في منطقة وسطى، لكن الأهم أنها كسرت فكرة الإفلات من المحاسبة. لا يمكن لأي منتخب مهما كان اسمه أو نجومه أن يضغط أو يهدد أو ينسحب ثم يخرج دون ثمن. أعلم أن القرار شكل صدمة داخل المعسكر السنغالي، وبلغني غضب شديد من بعض اللاعبين على رأسهم ساديو ماني الذي عبر عن استيائه مما وصفه بالقرار القاسي. لكن كرة القدم لا تدار بالعاطفة بل بالقانون. المغرب لماذا شمله العقوبات أيضاً؟ رئيس الكاف يوضح: أعلم أن هذا السؤال كان الأكثر إيلاما للشارع المغربي. لماذا يعاقب المغرب وهو الطرف الذي تعرض للظلم؟ وأقولها بصدق كامل، لأن الشفافية تفرض ذلك. الكاف لا يوزع البراءة ولا يحاكم بالنوايا، بل يطبق اللوائح كما هي مكتوبة. نعم، فرضت غرامات مالية للاتحاد المغربي، وصدرت إيقافات بحق بعض اللاعبين بسبب مخالفات مسجلة تتعلق بالاحتجاجات
الاحتياجات والسلوك داخل الملعب، لكن هنا يجب أن نضع الأمور في نصابها الصحيح. هناك فارق شاسع بين ردود فعل انفعالية طبيعية في مباراة نهائية وبين خلق حالة فوضى منظمة تهدد سلامة اللقاء والجماهير. المغرب لم يكن المعتدي ولم يكن المبادر بالتصعيد، بل كان الطرف الذي وجد نفسه داخل وضع استثنائي فرض عليه قسراً. رغم ذلك كان علينا كاتحاد قاري أن نظهر أننا نطبق مبدأ المساواة الشكلية أمام القانون، حتى لا يقال إن الكاف ينحاز أو يكيل بمكيالين. هذه القرارات لا تعني أبداً مساواة المغرب بالسنغال في المسؤولية، بل تعني فقط احترام الإطار القانوني. وأؤكد هنا نقطة مهمة: الملف المغربي لم يغلق، أبواب الاستئناف والطعن ما زالت مفتوحة، وهذا حق قانوني كامل للجامعة الملكية المغربية. ما صدر هو قرار أولي وليس الكلمة الفصل، ونحن في الكاف نعلم جيداً أن العدالة لا تقاس فقط بالعقوبات، بل بقدرتنا على تصحيح الأخطاء مستقبلاً وضمان أن لا يتكرر هذا السيناريو المؤلم مرة أخرى. لماذا لم يسحب اللقب؟ رئيس الكاف بصراحة غير مسبوقة: أعلم أن هذا هو السؤال الأصعب والأكثر حساسية والأكثر تداولاً في الشارع المغربي والإفريقي. لماذا لم يسحب اللقب من السنغال؟ أقولها بوضوح وبدون تزيين: سحب لقب قاري ليس قراراً عاطفياً، بل زلزالياً من الناحية القانونية. هو قرار يحتاج إلى شروط دقيقة وإثباتات مكتملة ومسار قانوني معقد لا يبنى فقط على الغضب أو الشعور بالظلم. لجنة الانضباط درست الملف صفحة صفحة وراجعت اللوائح واستندت إلى ما هو متاح من معطيات رسمية، وخلصت إلى أن العقوبات الصادرة في هذه المرحلة كافية من حيث الإطار القانوني دون المساس بالنتيجة النهائية للمباراة. لكنني أؤكد هنا نقطة بالغة الأهمية: عدم سحب اللقب لا يعني أن الملف أغلق أو أن ما حدث كان عادياً. هناك فرق كبير بين القرار القانوني والعدالة الشعورية. نحن ندرك جيداً أن جماهير المغرب تشعر بأن الكأس سرقت منها معنوياً، وأن ما جرى في النهائي لا يشبه نهائيات كرة القدم الطبيعية. هذا الغضب مفهوم ومشروع، ولا يمكن تجاهله أو التقليل منه. ولهذا أقولها للتاريخ: ما حدث سيكون نقطة تحول حقيقية. طريقة إدارة النهائيات ستتغير، واللوائح ستراجع، ولن نسمح مستقبلاً بأن تفرض علينا حسابات الخوف أو الفوضى. كرة القدم الإفريقية لا يمكن أن تستمر بهذه الطريقة. رئيس الكاف يختم تصريحه: أريد أن أقول شيئاً واضحاً للتاريخ وللأجيال القادمة: المغرب لم يخسر احترام القارة، بل كسبه. ما قدمه داخل الملعب وما أظهره من التزام وتنظيم وروح تنافسية جعله نموذجاً يحتذى به. ما حدث في هذا النهائي كشف ثغرات مؤلمة في منظومتنا، نعم، لكنه في الوقت نفسه أجبرنا على مواجهة أنفسنا. الكاف لن يكون بعد اليوم متردداً أمام أي سلوك يسيء لكرة القدم الإفريقية، مهما كان اسم المنتخب أو حجم النجوم أو الضغوط المصاحبة للمباراة. المرحلة القادمة ستكون مختلفة، والقرارات القادمة ستكون أشد، لأن كرة القدم الإفريقية أكبر من أي لقب وأكبر من أي نجم. رسالتي إلى الجماهير المغربية واضحة: حقكم محفوظ وصوتكم وصل ولن ينسى. قد لا تكون العدالة كاملة اليوم، لكنها بدأت ولن تتوقف عند هذا الحد. وإلى كل المنتخبات الإفريقية أقول: اللاعب النظيف لن يعد شعاراً يرفع في المؤتمرات، بل شرطاً أساسياً للاستمرار والمنافسة. هذه ليست نهاية القصة كما يعتقد البعض، هذه البداية فقط، والكرة الإفريقية إما أن تتطهر أو تخسر احترام العالم.